الحمد لله. راك حاضر، شلون وياك حاضر؟ ها عزورة. عزورة. اي. يعني انا معزورة. والتراك اليوم انت عرفتي علي، انت ما تقولي لي هالصوت الناعم الرهيف ويلي. اقول لك. ليش كان يسجل صوت، ليش؟ والله انا جالس اسولف بموبايل احمد. لا لا، مو تلفون احمد. والله تليفون احمد الثاني. يقول ليش خل هذا يسجل الصوت؟ هذا دودك يا احمد. تقول هذا احمد الدودك، يقول شحن ما بي وجاي يدق هورن. شحن ما بي. والله يقول هو اني لا افتهم شيء لان انا عندي صرصور مطعم بالزرزور. اقول وانت يلا اليوم نزلت عليك الفيضانات الحمراء. مو من اليوم، لا، من البارحة. يعني من البارحة طمست بالبحر الأحمر. عافية، طمست بالبحر الأحمر. وبعد عيني انتي، يما احنا ما نريد، احس لو هم من الحليق بس يعني هيك بوسات شفافة. اي. مال عاطفية وجاذبية ورومانسية. يا عيني. تجيني عوانتي؟ ها؟ تجين؟ اي، مو قلت له لأحمد. يلا تو اليوم هو ما احمد ما يجوز ما له شغل، بس بالثانية كنت ماصص من اللسنة. ليش واحمد ماكو؟ انا ما ابقى اذا احمد ماكو. إيه، هو اني واحمد بس. ايه، بعد شكو. إيه، انت فايضة، احنا ما الشغلة ذيك ما لنا شغل بها، بس من الباطن من الحليق. ايه، كلش كافي، بس من الحليق كلش كافي. اوف، صدق تذوب الحديد. انت صدق حرفتي بلابيطي. ومن الدويسات شوية هم يعني. حيت لو بس انا اضم راسي بين الدويسات واخشب للصبح. حس لو بين اصابع رجليك هاي هي. هو من يصير تلامس ويصير هيجان ورشيح عاد. اقول لك. قول لي. انت اليوم لو ما عليك الدورة. كان اليوم صارت تناكح باللسان، كان طببت لي لساني طببته جوا. ومن الى ما تيجين ويصير عندك رشيح وقوم امص بالزنابه. ايش بيك؟ وما يفعل يصير عندك اضحك اضحك اليوم انت ما يفعل يصير عندك رشيح. شو لا تفعل ترشحين شنو انت ما يصير بيك نقناش. يا شنو؟ ما صار يعني هيجان. ما صار عندك نقناش هيجان. لا ما صار. ما تقول لي يا مواليد انت؟ 91. ايش قد؟ 91. اي 91، بنبونية كتكوتة. ايه. ايه، يلا من ورا نلحس ندهنا بتوب شيرلي ونلحس من ورا. تعالي تعالي اليوم، تعالي يا شرياني. اليوم اني وياك نشعلها. إيه. اليوم نشتعل اني وياك. خلينا نحترق بالدنيا قبل ما الله يحرقنا بالاخره. هو اني وياك على جهنم بدون شيء، بس لا، اليوم اذا تناكحنا اني وياك يمكن على الجنه. يا جنة اللي تموتون فيها يا جنة. الدود مو راح ياكلنا من نموت، هي هاي جنة. جنة. ايه، اليوم تجيني معودة، والله جيت اليوم، اني اليوم سعيد وجديد. شنو شكله بس على الضحك. دمل في البارد وخلينا نظل على الحار. ما اقدر، ما اقدر. من دمل في ال wire مال البارد نظل على الحار انا وياك. اوف، يا بعد يا بعد يا بعد دواخلي انتي. هاي جديدة. يا جديدة يا معودة، هو انا اليوم ان شفتك صدق شكله جديدة. صدق. إن ما جيت يعني واحمد بعد ما نلتقي فرد نوب. ليش؟ انا اليوم اريد لقفتك. نعم. من انتماصص اليوم رومانسية وحالات جنسيات. أول ما نهجم على الحلق أهاجمه على الباط وارد على الديوس وعلى الصرة. عادي أنا بلشن أني ما أقوم ولا نقومت حتى لو عندك البحر الأحمر على البنى التحتية. أقول لك. لا قولي لي. أقول لك، أنا ما أقول لك، ما قلت لك، أقول لك، أقول لك. أنت ما تذكر بباربيكانة. أذكر. بباربيكانة. باربيكانة. هذا مشربه يسوي بيه سكر، بس أنا لو بيرة لو أحمر. صدق يا عافية، مو جماعتنا يسمون باربيكانة يسكرون بيها. إيه صح. غير هاي المفرخة تسكر بالبيبسي. من هي؟ المفرخة حتى بالبيبسي يسكروا. صدق؟ والله وداعت عمرك وعمري. أقول لك أنت رشيقة لو سمينة؟ لا سمينة. دشبول بطة. شنو؟ دشبول مال بطة. اسأل أحمد، هو شايفني. والله شو سولف لي على المواصفات مالتك، قال مواصفات عالمية مو خليجية. اليوم انت ناكحانيات، حتى انا عادي، حتى لو عليك الدورة نجي الفد توب شيرلي، يعني هسه من اطلع اخذ لي شيشة مال توب شيرلي. يلا حتى لو فرك بلي لما نطش. إلى ما يزرق بولي وبولك. يا ابو يا ابو شلون ضحكت انت اليوم منطلقة. هو انا ما تزعل صالحك، ايش عندي؟ ايش عندك علو؟ ان شاء الله تظلين منطلقة. لا بس من احمد يشغل فيك الخير عليه. يا الله بكت اليوم الله يجيب الثاني دحين من ورا. اما فازلين احسن اجيب فازلين. لا ابو الورا يأذي. جريس سوري. يأذي. الو. ياك. يلا نتخابر في وقت لاحق.